وخي عايشين في حاشاك حاشا وجهك في قمة الروايح اللطف، لا نحلوا شبابك لا نطلعوا نتفرهدوا في الصيف، حتى نطلعوا من السخانه باب الدار شو نموتوا. نهج فيه يجي 300 ولا 400 راس علوش علالش وبقر، مربين الزوايل زاد في جراج مسكر، مربين العجول في بلاصة صغيرة، ومربين الاغلام معناها في ثنيه يحصروا يعملوا حاسره هكا بعيد شوية ويربي. الريحة غير عادية، وحتى المعتمد تكلموا فيه ونعاودوا شيء ما فهم، والصغار مرضت بالحساسيه وكلموهم بالله يهزوا ما يهزوا حتى شيء. طالبين ينظفوها الحومه بكل شيء، ينظفوها ينحيوا العلالش، ينظفونا البطح.